عليكم ورحمة الله وبركاته. تويوتا مؤخرة من البر، سيارة ما شاء الله تبارك الله، نبي سلمتها بس، نبي واحد يجي يركبها، نبي واحد فارس، نبي واحد فارس يجي يعرفها الكرب هذه بس. نبي واحد بتاع قال، نبي مشايخ ليبيا، نبي مشايخ برقة، نبي الدنيا كلها يجوها. انا سيارة لا قوة الا بالله، سالة مفاتيح تطلقها في راس اليهودي تفجر بروحها. السلام عليكم متابعينا ومشاهدينا. طرف واحد عند العبد لله ونيس الجريدي. نعم سيدي. جديدة في الباكو، قدافية حرة، 90,000 في العداد، زواق دار، مفتاحين، GXR، فتحة، كرسي جلد، شاشة عرض، double سكوربا. الله يبارك، الله يبارك. حالة الدار ما شاء الله. نبي فارسها يجيها، الله يبارك، ونبي اللي يقدرها، صلاة على النبي، ونبي اللي يعرفها، لأن حديدة كيفاش سليمتها واعرة. نعم، ماهيش دبي، ماهيش امريكي، مش مكياج، مش الكلام. حديده من الباكو، جديدة، حديده في الشكاره، معنى الكلمة. وري المتابعين الحديدة. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. 847 محرك المليون معروف. حالة الدار، لا ديسك مغير، لا خشم مغير، حالة الدار، طبقة الدار، تكفيلة الدار. الله يبارك، الله يبارك. وريهم العجلة، وريهم شندريتي كيف اصفر، وريهم الدنيا كلها. اطلع الكلام. double سكورطة حرة أصلية. الله يبارك. تفتح سكورطة تعلم عندك في العداد مش مركبة. الله يبارك. الله على النبي. الله يبارك. سكورطات الاثنين مش شمات القطران. عدتها كلها قاعدة. وريهم. الله على النبي، الله يبارك. شنو بطنها يا ابراهيم؟ فيها مش مبادرة محلية بتاع الدولة. الله عني، الله عني. هذه مش دبي حاطة. ماشي علي 20 غادي. تمشي تمشي طريق. ما شاء الله ما شاء الله. تعال وريهم الحوض. صلاة على النبي. وريهم الصفار. صلاة على النبي. 90,000 حديديات. سيارة درجة أولى. هذه حتى عرضتها يوم بروحها، ما معهاش حديد، ما نبوش حد يشاركها، نبوها هي سليمتها تنزل بس. هيبة هيبة. وريهم الصفار. نقولوا لهم السعر. اي هيا بنقول لهم السعر. نقول لهم السعر. سعرها 150,000 دينار. صلاة على النبي. 150,000 دينار. الله يبارك. وقدر الشراي محفوظ، وقدر السيارة محفوظة. ما شاء الله، بروحها السيارة بروحها لها قدر قبل الشراي. وقدر الرجالة معروف، أنا نعرف شنو. نعم. وحديدة من الباكو. نعم. طمني عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شنو فيه؟ شوي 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 شوي. شنو تقول لهم؟ ونقول لهم انها سيارة درجه اولى. وين سريمتها؟ سريمتها اللي جاية انا، ها البارك الميدان، في الميدان الحريبان. ايوه، وينكم يا عرب سرت؟ وينكم يا قدادفه؟ نعم. وينكم يا عرب طبرق؟ نعم. وينكم يا جدابيا؟ الله يبارك. وينكم يا جنوب؟ الله يبارك. وينكم يا سبها؟ صلاة على النبي. تعالوا لي هن في الميدان. في الميدان. وينكم يا عرب البيضاء؟ وينكم يا شيوخ القبائل؟ وينكم يا العقداء؟ مشايخ برقه. تعالوا لي في الميدان، كهرباء من الباكو، كهرباء خيتها ما في. حتى ما تمشي بها يا راجل، سيارة درجه اولى تطلع بها تمشي بها، سيارة لا قوة الا بالله. GXR 847 دايرة 90,000 في العداد، كرسي جلد وفتحه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وديما طيبين يا اخوتنا، وربي يحفظكم.